مرهم فابفولبي، مرهم ملطف للآلام من فولبيكيور. هل تعاني من ألم في ظهرك أو رقبتك أو مفاصلك أو عضلاتك أيضاً؟ ها أنت في المكان الصحيح. نقدم لكم مرهم فابفولبي، ملطف فعال وعالي الجودة من فولبيكيور. ابتكارنا مصمم خصيصاً لتسكين الألم وتسريع عملية الشفاء. مع مرهم فابفولبي تجد الراحة والتعافي في أسرع وقت. تركيبته الفريدة مصنوعة من مكونات طبيعية وآمنة، تضمن لك العناية الأمثل بعظامك ومفاصلك دون أي آثار جانبية ضارة. لا داعي للقلق بعد اليوم بشأن ألم المفاصل. فابفولبي يحمي مفاصلك وعضلاتك ويعطيك الراحة الدائمة لعظامك بفضل تركيبته المتطورة. سهل الاستخدام وسريع الامتصاص، مما يجعله الخيار المثالي لكل يوم. استعادة حيويتك وقوتك تبدأ مع مرهم فابفولبي. انضم لآلاف العملاء الراضين واختبر فعالية مرهم فابفولبي. شركة فولبيكيور تعدك بالجودة التي تستحقها والنتائج التي ترغب فيها. لا تتردد في الحصول على مرهم فابفولبي اليوم. اعتني بجسدك بالطريقة التي يستحقه. نحن في فولبيكيور نبتكر من أجلك.